السلام عليكم متتبعات ومتتبعين شو اسمها مصابية دائما مع أفكار واقتراحات لوجبة الإفطار للشهر الكريم. اليوم إن شاء الله غنقترح عليكم أو غنبدا الفيديو ديالي باقتراح ديال بوشيير. هاد بوشيير كيجي يعني هو عبارة عن بطبوط ولكن كيجي خفيف. ماشي بحال البطبوط اللي كان اللي مولفين. هاد النوعيه ديال البطبوط معروف عندنا حنا في البلاد، عندنا في الشاويه. وضعت في قصعه واحد 3 ديال الزلايفي ديال الفينو مع زلافه ونص ديال الفرص، معلقه كبيره ديال خميره الخبز، وبطبيعه الحال الماء دافئ باش نجمعوا العجين ديالنا. صافي كنبقى نضيف الماء وكنجمع العجين ديالي، وفي الاخير كنضيف واحد الكميه ديال الملح، تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال الملحه، وكندخل داك الملحه في داك العجين. ودابا عاد غادا نبقاو نطلقوا نضيفوا الماء بشويه بشويه وحنا كندلكو حتى غنتحصلوا على واحد العجين اللي هو خفيف بزاف بحال الشكل ديال العجين ديال السفنج. ممكن انكم تعجنوا العجين ديالكم في العجانه، ولكن من الاحسن انكم تعجنوها بيديكم لانكم كتحكموا في العجين ديالكم يعني كما بغيت نقول في القوام ديال العجين ديالكم. كيف لاحظتوا غنبقى نضيف بشويه بشويه الماء وانا كندلك، غنضيف الماء وانا كندلك. يعني هاد المرحله مهمه بزاف انكم يعني تبقاو تعجنوا فيها وانتم كتضيفوا الماء بشويه بشويه. هنا انا حيت القصعه باش يصلح ليا نعجنها مزيان. هنا بطبيعه الحال خصكم الكتيفات لان شويه كتهد الكتاف كما كنقولوا. وممكن كما قلت لكم تعجنوها في العجانه، ولكن انا كنفضل ان هاد بوشير يتعجن باليد باش كتحكموا في القوام ديال العجين. كما قلت لكم مهم خصو ان العجين يكون مرخوف بزاف حتى تحسوا به كيتلصق لكم في اليدين. الا ما حصلتوش على هاد النتيجه ديال ان العجين كيتلصق لكم في يديكم، يعني ملي كتضربوا العجين بحال هكا، يعني ملي كتضربوها كتحسوا بها خفيفه، راه ما تحصلوش على النتيجه في الاخر. صافي هنا حسيت بها صافي راه تعجنات مزيان. كناخذ ان بول او بلا اي اناء، ممكن تستعملوا حتى كوكوط، غدهنوه بشويه ديال الزيت وغتوضعوا فيها العجين ديالكم. الا استعملتوا الكوكوط كما قلت لكم غتدهنوها بشويه زيت وتوضعوا فيها العجين ديالكم وتغطيوها وتعملوا ليها حتى الصفاره الا استعملتوا الكوكوط. وبطبيعه الحال غتزيدوا تغطيوها باش تخمر بواحد مانطه صغيره. خوتي ما تبخلوش علينا بلايك وتعليق، ولا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه ما تنساوش ابوناو في لاشين، ضغطوا على زر الجرس هكذا باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد. وما نكرهش انكم تبارطاجيو القناه مع الاهل والاصحاب. شوفوا العجين ديالنا، شوفوا كله كيجي مثقب. هنا من بعد ما خمر ليا العجين كناخذ واحد الكميه ديال الزيت كندهنوا بها يدينا، دائما الاستعانه بالزيت لان كما قلت لكم العجين كيجي خفيف كيتلصق في اليدين. كناخذوا واحد الكميه من العجين وكنشكلوه الكريات وصافي وكنطلقوه
كنطلقوا العجين ديالنا. من الاحسن هاد لي بلاك والله الا كينفعوا. انا دائما ملي كنخدم هاد البلاك راه كنصحكم بها، كنقول لكم اللي لقاها يشريها. راه خرجوا كاع لي بلاك، واحد لي بلاك طوالين حسن من هذه اللي عندي الصراحه. هذيك كتهز لكم تقريبا شي 6 ديال هكا المسمنات ولا بطبوطات الا كانوا صغارين موين زعما، حسن من هذه. هنا ملي كنوضعوا داك البطبوط كما لاحظتوا ما كنقلبوه حتى كنحصل على فوق واحد الفقاعات على سطح ديال داك بوشيار، عاد كنقلب. راه حاولت نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا. ها باش زوينه قلت لكم البلاك. هنا انا وضعت جوج ديال بوشيار وراه كبارين، وضعتهم يعني في خطره واحده، ماشي بحال المقله غتبقاو طيبوا بالوحده بالوحده. المهم هذه كمعلومه وصافي. هنا غنحضر معكم بغرير. عندي واحد جوج كيسان ديال السميده رقيقه، وضعت واحد الكاس ديال دقيق الشعير وجوج خمارات، معلقه كبيره ديال خميره الخبز اولا خميره محجونه، معلقه كبيره ديال سكر سنيده، ومعلقه كبيره ديال الملح، وخمسة الكيسان ونص ديال الماء دافئ. في خلاط كهربائي وضعت الماء 5 الكيسان ونص، وضعت 3 زلايف عفوا 3 الكيسان ديال السميده الرقيقه وممكن تعويضها بالفينو. وضعت كاس ديال دقيق الشعير اولا الدقيق درت ليا الفورص، مولفه نديرو بالفورص. وصافي. وجميع المكونات الخميره، خماره جوج خمارات ديال الحلوى والسنيده والملحه. مباشره كنبدا نطيبهم، ما كنجي نسخن المقله صافي حتى كنبدا نطيبهم. هنايا بطبيعه الحال كنوضعوا واحد الزويف يكون نقي، وهو اللي كنوضعوا فيه داك البغرير اللي كنطيبو. البغرير ديالنا كيجي ناجح 100%. شوفوا يعني كيفاش كيبدا يتقب. انا حاولت نخلي لكم هاد المقطع وهو كيطيب باش تشوفوا بان بغرير ناجح. كمعلومه بالنسبه للمقله اللي كتديروا فيها البغرير ما تبقاوش تغسلوها، غنمسحوها ورجعوها، لان اصلا كتكون نقيه. الا غسلتوها راه كتبدا من بعد كتبدا بحال كتبوق من الوسط. هنا غادا نحضر واحد كبده ديال البقري مشرمله، وضعت تقريبا واحد نص كيلو ديال الكبده ديال البقري مع شويه الملحه، شويه ديال الكمون، شويه ديال التحميره الحلوه الا عندكم حتى السودانيه ممكن تضيفوا شويه، وضفت الربيع قزبر معدنوس اللي كنكون ديجا مقطعه ووضعه في الثلاجه، عصير ديال الحامض، عصير نصف حامضه وشويه ديال الزيت، وجوج دريسات ديال الثومه كانوا حدايا الساعه نسيت ما وضعتهمش داك الساعه، تفكرتهم عاد وضعتهم، خليتهم على جنب. من بعد وضعت واحد المقلاة فيها شويه ديال الزيت، وضعت فيها واحد بصله مشلضه، وشحرت فيها ديك الكبده. بالنسبه للبصله ضفت ليها فقط الملحه وشويه الابزار فقط. صافي. وضفت داك الكبده اللي كنا مشرملنا صافي. هادشي اللي كاين هنا. غنحضر معكم واحد التحليه كتجي رائعه حتى هي. عندي تقريبا واحد 100 غرام ديال البسكوي مطحون، ضفت عليها واحد 2 معالق كبار ديال الزبده دايبه، واحد معلقه كبيره ديال الكاكاو خام،
خلطتهم مع بعضياتهم وضعتهم في كؤوس تقديم. هنا انا حضرت الطبقه الثانيه، وضعت عندي 400 ملي ديال الحليب، خديت منها واحد شويه وضعته في الاناء، وضفت عليه واحد 2 معالق ديال السكر سنيده مع 2 معالق ديال نشا اولا مايزينا اولا دقيق الذره. كنخلطهم مزيان، عاد كنكمل ما تبقى ديال 400 ملي ديال الحليب، وكنوضع الاناء فوق البوطه مع التحريك المستمر حتى كيعقد ليا الخليط. هنا من بعد ما يعني صبح الخليط عندي كريمي، كنضيف ليه واحد المعلقه ديال الزبده، وكنضيف ليه واحد فلون ياغورت ديال الفلون كيف كتلاحظوا، وكنخلطهم مزيان، كندمجهم مع بعضياتهم مزيان، وكنصبوه مباشره فوق داك البسكوي اللي كنا طحناه ووضعناه في كؤوس تقديم. هنا يعني خصكم تجربوا باش ما يجمدش لكم داك الخليط. هنا غنحضر الطبقه الثالثه، غنوضع واحد 100 غرام ديال السكر سنيده في الاناء حتى كتذوب ليا، وغادي نضيف ليها واحد 80 ملي ديال الحليب. هانتوما راكم شفتوا هنايا راه تحجر، ولكن ما تخافوش منه، راه غتبقاو تحركوا غادي يذوب داك السكر اللي تحجر لينا. حاجه عاديه، علاش؟ لان كيكون السكر يعني في واحد درجه الحراره يعني عاليه، وكنضيفوا ليه الحليب بارد كيوقع ليه ان شوك، حاجه عاديه. من بعد ما تطلق ليا داك، ملي ضفت داك الحليب وتطلق ليا، ضفت واحد المعلقه ديال المايزينا اولا ديال النشا صافي، وكنخلط مزيان. ها الطبقه الثالثه واجده عندي. كنضيف واحد شويه ديال الملح ديال عفوا ديال الزبده في الاخير، وهاد الطبقه الثالثه عندي واجده. هنا قبل ما غادا يعني نصب هاد الطبقه الثالثه، غادا نوضع يعني كيف غتلاحظوا معايا شويه ديال البنان قطعته، عاد وضعته على الوجه ديال الطبقه الثانيه، وثم كنوضع داك الطبقه الاخيره اللي كنا حضرنا ديال الكراميل. تحليه رائعه وراقيه بمكونات اللي هي بسيطه صافي، وكنزينو بشويه ديال البنان اللي تبقى لينا. هنا غنحضر معكم العصير، عندي واحد كميه ديال الفرامبواز، كميه ديال التوت الازرق، وشويه ديال السكر، واحد اطرو ديال الحليب. كنوضعوا جميع المكونات من الفرامبواز، التوت الازرق والسكر في الخلاط الكهربائي. كنوضع شويه ديال الحليب، كنطحنو مزيان يعني باش ما كيبقاوش ليا داك الطريفات ديال هذا ديال الفواكه ولا ديال اي حاجه بغيت نطحن. انا دائما كنضيف الحاجه السائله، كنضيف منها واحد الكميه صغيره حتى كيتطحن ليا، عاد كنكمل باقي السوائل اللي عندي صافي. ها العصير ديال النواجد كيجي هائل حتى هو. هنا من بعد ما وضعتهم في كؤوس تقديم كيف كتلاحظوا معايا صافي. هنا حضرت واحد سلطه خفيفه ظريفه. خديت واحد الكميه ديال الخس بطبيعه الحال مغسوله ومنشفه، قطعتهم وضفت عليهم شرائح ديال البرتقال، قطعته حتى هما بهذاك الشكل، وضفت لهم شويه ديال السكر، شويه ديال القرفه، وواحد شويه ديال الزهر
هذا طبق مرافق لذاك الكبده اللي حضرت. وحضرت حتى واحد شويه ديال الباربه، سلقتها بطبيعه الحال وضفت لها في الاخير شويه الملح وشويه الابزار، عفوا شويه الملح وشويه الزيت والخل وتويمه قطعتها وهذا وشويه الربيع. هنا الوصفات اللي حضرت معاكم ملي وضعتهم في طبق او لا في مائده الافطار. هاد التحليه كيفاش جات هائله، يعني بمكونات كما قلت لكم بسيطه. ها القوام ديالها كيفاش كتجي هائله. البغرير راكم شفتوه كيجي ناجح 100%. العصير ديال يعني العصير ديال الفرامبواز والتوت الازرق كيجي مختلف عاوتاني على العصائر اللي مولفين. هذه السلطه اللي حضرت معكم سلطه منعشه بالخس وبالبرتقال بوشيير، ضروري كيكون حاضر عندنا في البلاد. انا غنقطع لكم وحده باش تشوفوها. كيجي كما قلت لكم مفشفش، شوفوا من الداخل كيجي متقب. والسر ديالو هو داك الماء اللي كتضيفوه وكتبقاو تعجنوا، هذا هو السر ديالو. يعني فيه شويه ديال التماره ولكن كتكون النتيجه في الاخير هائله. هذه الكبده اللي مشرمله، كبده ديال البقري حتى هي جات هائله. صافي وهادو هما الاطباق اللي حضرت معكم. نتمنى